بغيتي تعرف واش الاقامة ديالك توافقت ولا مازال؟ السلام عليكم، معكم Grupo إدارة. بزاف ديال الناس كيسولونا كيفاش نشوف ولا نتبع الملف ديالي عبر الانترنت باش نشوف واش توافق ولا مازال، واش خاصني شي ورقه، واش راه غادي الامور مزيانه ولا لا. Donc في هذا الفيديو هذا غادي نوريوكم كيفاش تشوفوا الملف ديالكم عبر الانترنت. غتدخلوا لجوجل وغادي تكتبوا في ال recherche expediente de extranjería. غتمشيو لاول موقع غادي يخرج لكم اللي هو Ministerio de Política Territorial. غادي نمشيو l'información sobre el estado del expediente de extranjería. غندخلوا هنايا. في هذا الموقع كاين جوج ديال الحالات باش نقدروا ندخلوا. الاولى هي عبر clave، عبر المفتاح. هذا المفتاح كيكون عند الناس اللي عندهم الوريقات وكيكونوا مسجلين في ال clave، وكتكون عندهم ال clave ديالهم، كيدخلوا ليها وكيشوفوا جميع التواصل ديالهم. حنايا اللي كتهمنا هي الثانيه، entrar formulario. غندخلوا ليها. هنايا ملي كنمشيو ندفعوا الملف ديالنا في extranjería كيعطيونا واحد informe de admisión a trámite. هاد informe كيكون فيه ال NIE ديالك، وكيكون فيه la date فوقاش دفعتيه، وكيكون فيه نوع الاجراء اللي درتي، يعني نوع الملف، اي اقامه دفعتي الى اخره. واخا غادي ناخذ حنايا ال NIE ديالنا وغادي نكتبوه هنايا، نكتبوا ال NIE ديالنا. كاين عاود دير recherche عبر número de expediente. Número expediente كيكون واحد النمرة طويله، حتى هي تقدر دير ال recherche منها، يعني تبرك هنايا ID de expediente، كدير ID de expediente كيكون واحد النمرة طويله. حنا كنصحوا الا عندك ال NIE ديالك كدير ال NIE احسن، لحقاش النوامر ديالهم ماشي بزاف. Fecha de presentación de la solicitud، غدير هنايا فوقاش دفعتي هاد الملف هذا. كلشي كيكون في الورقة ديال informe de admisión. وهنا لتحت كدير العام فاش خلقتي، واخا. وهنايا كتعمر هاد النوامر هادو، الكابتشا، كتعمر نوامر مثلا 2YXC7. ملي كدير consultar كتخرج لك información sobre el estado del expediente، كيخرجوا لك datos personales اللي هو الاسم والعائله، الحروف الاولية ديالك، كيخرج لك ال NIE لتحت اللي هو ال NIE ديالك، كتخرج لك la date، وكيخرج لك البلد ديالك، واش مغرب واش الجزائر واش تونس واش ليبيا. من بعد لتحت كيخرجوا لك المعلومات ديال الملف ديالك اللي هو ال número de expediente، هاد النمرة الطويله، tipo de autorización يعني كتخرج لك الملف ديالك، النوع ديال الملف اللي تقدمتيه، و estado de resolución. هذا اللي كيهمنا حنايا، estado de resolución كيكون en trámite. En trámite يعني مازال خدام. هنايا شي مرات كيكون requerido، يعني كان يقدروا يطلبوا لك شي ورقة ولا شي ورقة تكون ناقصه في الملف ديالك ولا اي حاجة كيديروها هنايا. هاد المعلومة هذه ضروريه، خصك تبقى تشوف ديما تتبع الملف ديالك باش الا طالبين لك شي حاجة راه كيعطيو شي مرات من 10 ايام حتى 15 يوم ديال الاجل وصافي. يعني الا دزتي هاد الاجل وما عطيتي ليهمش الورقة اللي طالبينها راه directement الملف ديالك كيكون في ال archivo، كيكون archivado وكيبقى موضر تماك. الا عجبكم هاد الفيديو بارطاجيوه مع الناس اللي غادي ينفعهم باش حتى هما يبقاو يشوفوا الملفات ديالهم. ديروا like، ديروا متابعه القناة باش يوصلكم الجديد ان شاء الله. السلام عليكم.